البكا عمره ما كان ضعف حياة. بدات رحلة المعاناة، بديت نشوف في راجلي بعد ما بصح هكا ونقول معليش، l'essentiel اللي بقالي اللي بغى مريض نرفدو. شو وليت نحسو هكا راه bébé وراني نربي فيه، ولا راني شو jamais غبنت منه ولا عييت منه، ولا l'essentiel ما يموتش. شغل ما كنتش متقبله فكرة ان راجلي يموت، حياتي مبنية عليه، ما نجمش كي يموت هو، ça y est كنت ما قادش نعيش من موراه. ça y est هو تاني كانت عنده الارادة والقوه، الحمد لله. بدا يوقف بشوية بشويه، قلنا بدا يريح، تعاود طيح ماما. واش صرا؟ كيفاش طيح؟ cancer تاني. يماك؟ واه، كي قلت راجلي c'est bon بدا يريح، من موراه طيح ماما. لا حول cancer. ولا قوه. cancer تاع واش هي مرضت؟ l'estomac تانية، néo-gastrique. يا سبحان الله. اختو تاني مرضت même cas كيما هو، قلت لك héréditaire، وراثه. مرضت مور وقتاش سمعتي بلي تاني اختو مرضت؟ مور يماك ولا قبل من يماك؟ مرضت من مور ما هو ريح، وزيد مع ماما شغل. دروك عندنا اختو وماما. تسمى في نفس العام. في نفس العام. اكتشفتي باللي راجلك مرض بال cancer ويماك مرضت بال cancer ولوستك مرضت بال cancer. بال cancer.